الأرض إلنا للوطن والحب عصفور المجد غنى للأمل والشوق صبغنا إيدينا بالحنة لثوار العرب كلهن تحية مقدمة منا لكل الدنيا صرختنا الأرض إلنا الأرض إلنا الأرض إلنا احنا جيل ما عصرناش الانتفاضة ولا النكبة ولا أي من هاي الأحداث بس احنا قاعدين من عاصر الشهيد اللي انقتل بكفر قاسم قبل كم من يوم من عاصر هدم البيوت من عاصر القمع والتغييب داخل المجتمع الفلسطيني النكبة هي كانت بداية النهاية كانت بداية تهجيرنا كشعب فلسطيني في يهود يعني بصيروا عنصريين بطريقة غير مباشرة يعني هم بيعلموهم المدارس الطريقة العنصرية أنا من ناحيتي إنه مهم يعرفوا النكبة يعرفوا تاريخنا إحدى الأشياء اللي خلتني أفوت بالوطنية اللي هي الأشعار والأدب العربي وهيك קבוצת צעירים פלסטינים מאום אל-פחם, צאצאים למשפחות שנעקרו ב-48 מכפריהם, נפגשת בכל שבוע לשיחה בנושא זהות, דיכוי לאומי ונקבה. הם חלק מפרויקט עודנה, שבנו בעברית, שעוסק בקידום ותכנון של שיבת הפליטים הפלסטינים. בחד בשנה נתג'הל לחקיקה, אנו אנחנו מהג'רין, אני מש מתג'הל לחקיקה, אנו דווקא, אנו אני עייש במלפחם, אני נולד במלפחם, מסר שישי, מסר שנקבה, أنا عايش مكمل حياتي عادي. اليوم لقاء عن الهوية القومية اللي رح نعرض رح نجيب فيه كل شخص منهم رح يجيب موروث قومي أخذه من أجداده اللي هو بعبر عن هويته القومية. إيش توقعي من المجموعة؟ إيش بدك من الشباب؟ أنا بدي شبيبي إنه من خلال هذا الموروث اللي هم أخذوه من أجدادهم إنه يترسخ فيهم هاي هويتهم القومية أكثر تترسخ فيهم منهم فلسطينيين بس ليه اخترت العملة بالذات؟ يعني إنه لأنه هو إشي معروف بكل العالم يعني عملتنا هي عملة فلسطينية مثلا شيك العملة إسرائيلية ميل وعشرة ميل سنوات ال 41 و42 هذا يعني هذول العمل يعني أول شيء سرقتهم من سيدي خلينا نقول هذول العملتين إنه بعبرنا عن كثير أشياء إنه إحنا بكينا موجودين في أنا فرحة جواتي يعني تملكني لما أحمل هاي العمل وكأنك بتشعر إنك أنت مثلاً مواطن في دولة فلسطينية המטבעות מצד אחד הם הוכחה לקיום הפלסטיני בארץ לפני 48 לעומת זאת, הספרים שעינב הביאה מבטאים עבורה ערכים לאומיים מהותיים. פלסטין וג'יבת אל-אומה. וזה אישי לנסן כנפני בבינו. غير אנו احنا תחת القصف. הוא אינסן, בקה אינסן עשק, אינסן כתב, אינסן מפקף, מתעלם. הוא מסר רائع לאינסן הפלסטין المقاوم, الصحيح. بس בקה الهدف אני אגיב מפתח אנו لما جدودنا تهجروا بالنكبة و صار عملية تهجيرهم ما أخذوش رخص بيوتهم ولا أخذوا مصاريهم ولا أي شيء أخذوا بس أخذوا مفتوح بيوتهم لأنهم عارفين أن العودة حتمية والعودة راح تيجي ومش رايحين يعني يطولوا בזמן שמערכת החינוך בישראל מעלימה ומכחישה את ההיסטוריה הפלסטינית, הקבוצה מהווה עבור בני נוער אלו מקום בטוח לדבר על מה שלא כתוב בספר האזרחות. طبعا اليوم في زي ما كل التغييب من ناحيه منهاج مثلا من ناحيه كتب الثانويه او حتى اليوم كتب الابتدائيه بحسسوك انك انت مواطن اسرائيلي. بجي بسال قدام الطلاب داخل مدرسه الاعداديه وادي نسور انه منكم بيعرف شو صار بيوم الارض وقابل بالسكوت لانه ما حدا بيعرف لانه ما حدا عنده فكرة ما حدا مهتم ما حدا يعني فيش القضية ماتت إحنا هدفنا نحييها اليوم ولو بشكل بسيط شو هدف الدولة هنا؟ هون بتلعب الدولة لعبة حلوة بدها تحمي هاي الشباب وتخلي هاي الشباب بس تفكر بالماديات عشان ما نحكيش إحنا بالسياسة بدهم ينسونا القضية كلها بس لا فشل طبعاً إنه إحنا مبسوطين إن أنتم موجودين عن جد وانتو جزء مش بس من مجموعات شبيه اللي بتشتغل وبالاخر تخلص شغل بعد كم شهر يعني الامل انه احنا نخلق جيل واعي يكون جزء من حراك شبابي يرجع موضوع حق العوده للاجنده اليوميه لكل الاحزاب ولكل الاطر الفاعله ضمن السياسي العوده شيء اللي احنا مش بس بنحلم فيه احنا يعني المفروض وجودنا هون هو نابع من انه احنا بنامن بهذا الحق وبامكانيه تحقيقه ובחתמית חתך החוק, מוש בס אמקני. כפי שעשו משתתפי פרויקט עודנה בשנים הקודמות, גם צעירים אלו יבקרו בהמשך בחורבות הכפרים ובמחנות הפליטים,
ילמדו על הנכבה ואף יבנו מודלים ליישובים חדשים למימוש השיבה בפועל.